يلا. كده يا قلبي حتة مني، حتى حرف النون عم يطلع مني. اسفه، بعتذر عن جد. ايمن كمان شفتك بتغني انت. يعني عم حاول بعدني. ناوي تغني؟ اذا بشيء بيفيد شغلي اكيد، ما عندي. بس ما ناوي يصير مطرب يعني؟ لا اكيد. شو الشيء بتدندنه على؟ انا كل يوم بس العب رياضة على ال bike بحط 4-5 اغاني، بحط مقدمه شارة مسلسل الندم وشارة مسلسل الغفران، وبحط كذبك حلو. بحب الاغنية، ما بعرف ليش. انا كثير بحبها. انت بتحب ملح بركات عم بيقولوا الشباب. وكثير بحب الست مياده بسيليس، يعني إيه؟ انا بعرفها هيك هي. اعطينا هيك شي شغله على السريع. كذبك حلو؟ ايه. تذكر شو مشينا، مشينا وحكينا، تارينا رجعنا مثل ما بدينا، عم نمحي ماضينا بعد وعايش فينا، عم ننسى وكأن لا رحنا ولا جينا، أحلى شي فيك اللي معلقني فيك، إنه كذبك بيتصدق، إيه خليك. لا يا أحلى شي بعد على فكرة أنا حاولت يعني، إن شاء الله وسنكذب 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 ونقول له صوتك حلو. صوتي حلو وبشهادتي، وأنا عم لك سنكذب، عم لك سنكذب سنكذب، أنا مصدقه، مصدق الكذبة. طيب.